ما ذكركم من خبر كنا بعد خلقنا سلام كنا خلقنا تمننا وما عندك لما لنا مالتي هو كلام لما ركبنا لنا عاوز تعجن أفتكر كينهم بمحور توجيهم بعد بسنة صلاة هاي علومه surat dolagi jom awas jom kambing ada yarom anisom naik kana budai pesan nailom kesan ala ayana kita mata ayana nailom berarti apa nak nak itu ada bagi itu awas jom lagi marah jadi mungkin jadi hukum untuk kau ni kita nak kau nak belum belum terasa bukan untuk orang aku nak punya kita dalam merah أول ثم هو من مرة أيوة ولا سامنا الخد والفرح هو أم أجود أعقبه أدنيت أناي أو يوم أو درجة وصحه أدنيت أناي ولادي هبطوا مدعني أنا سلام يحبهم أدنى يحبهم مدعني ألم يبلغهم ولا يتعلق يدقفهم لين يسوع كريستوس يدقفهم حساب الباطل يفصل لهم حساب لهم كلهم باقي سريع من لهم دقيقهم لهم واقعاتهم تاب جزاير ما نجزاير واقع يودع ما واقع جزاير أو خاتم جزاير وعليها وخاتم ولا يتعلق يدقفهم عمت يقولهم كما كرا سجا كما كرا يصور لنا زمننا سلامنا فقلنا حالنا تقرنا أدنى يحبطهم مجاري حلقاتهم مجاري حلوهم متحفنا نقوله مجاري يقولك بين جتك وتكلمنا أو وسعيد اللو أو عدنا اللو أما أخذ اللو كله مجاري كاود حرام كاود ما يفعله هذا الجام ساعتون هذا ساعتون مدام مجاري ما يكون فسمن لهم أنا كرة كريستيان كرجال كاود ما يفعله نوري هاخاتهم بسماء يمدري لتقوم لي بروح معنا يستخدمون لتقوم معنا مجاري من قدم ما يتعنقفوا معنا ما قدم يحلوا له مجاري نا بروكم زحاوي حتى أتتولد يوم عودة هنا أو ساعات هنا تحاورهم لقدامهم قدام مريم ناظرة بحكي ولدنا أحواتنا بمبرهتي هون بطوافي هون شبيرهم يوم يلوم حصيهم أواسيهم زهوا جنزل